السلام عليكم، معكم حازم ابو عزام ورجعت لكم فيديو جديد. طبعا يا جماعة اسف على التاخير، تاخرت عليكم بس لاني ما عم بلاقي احكي عليها. كنت فاتح التيك توك عم بتصفح على الناس اللي ممكن احكي عليهم، لقيت لكم ابو عرب. ابو عرب من الفصائل اللي لازم تنقرض باسرع وقت من العالم فورا. يعني نصيحة لكل شخص ما بيعرف ابو عرب، لا تشاهد فيديوهاته ولا تبحث ولا تطلع اسمه ابدا ولا تشوف صفحته ابدا نهائيا. نصيحة مني لك اخوي، يعني لاني اذا بتفوت على صفحته راح يصير معك اسهال ومرض ما رح تلاقي له علاج ابدا، فلا تفوت. فاصل اعلاني ونبلش المقطع. هلا قبل ما ناخذ اول فيديو له، انت لما بدك تشوف فيديوهات بدك تحس حالك قاعد بعلبة سردين معلم معفنة صار لها 300 سنة مفتوحة وما حدا مقرب عليها، ومحطوطة ببيت مهجور وما حدا لاقها ابدا، ممكن الفيران حتى ما بتقبل تقرب عليها. وهلا خلونا ندخل على صفحته نشوف اول فيديو عندنا، نشوف شلون بيقدم هالمحتوى البايخ والمايع اللي بيقرف الزنخ. بكره بس نتزوج بدي تجيبي لي توم. توم ولا كاتشب؟ الله يسعدك شو مهضومة. لا هيك كتير خرا، هيك انت كتير كتير خرا، سابر الى الامام بتصير اخرى من هيك بكتير. بكره بس نتزوج بدي تجيبي لي توم. هلا بعيدا عن كل شيء، هذا المنظر خرج جيبته، منظرك انت خرج انت تخلي تجيب توم، يعني ما بتدخل مخ. يعني اذا انت يعني صار مشي الحال بجيب توم، ما لازم يجوا التوم، يعني بيزيدوا اثنين هون من عاهات يا وطن. يعني ما بدنا كتير عاهات وطن. هلا انت وكذا واحد من رفقاتك حاج طيمرين البلد انتو. مرحبا يا شباب، لك حتى ركز لي بمنظر هالبنت، لك هي بنت خرجت تحبل بتوم، لك هي بسكويتة بتعملها هيك بتنكسر. حبيبي كل طفل بده 9 شهور، يعني بدك يعني اضل حامل 18 شهر؟ احا 18 شهر اشو؟ انت من ايش مخلوقه؟ انت معاقه، انت معاقه جسديا يعني. اقسم بالله انا غير مقطع، غير مقطع، غير مقطع، بدي احشي. ليه ساكتة؟ احكي شي هيك يخلينا ننبسط. دقيقة، أنا أول مرة بشوف كلبين باركين جنب بنت، والله العظيم أول مرة بشوف كلبين باركين جنب بنت. ليه ساكتة؟ لأنك حرامي. أنا قلت لك بدي أقول أنا لأنك حرامي، قلت لك بدي أقول له أنا لك إيه إيه حرامي، هو بدي يقول أبو النار لأنك حرامي. خايفة. من شو؟ خايفة كلام رفقاتي يطلع مزبوط وتكون انت عم تضحك علي وما تتزوجني. مستحيل انا اضحك عليكي، بس كلام رفقاتك مزبوط، انا ما فيي اتزوجك. ليش؟ شو حبيبتي؟ ليكون نسيانة هذاك اليوم وقت استعرتي مني شاحني وشحنتي فيه؟ ايش دخل هي بهي؟ ولو صرنا اخوة شحن. هلا دقيقة، فهمني كيف صرتوا اخوة شحن؟ يعني معقول كنتوا عم تشحنوا من تمكن؟ تحط الشاحن بتمك وتصير تشحن؟ ها؟ لو سمحت. اموريني. please ممكن تدلني على محل ابو عبد الكهربجي؟ ابو عبد الكهربجي شو بيشتغل هاد؟ عندك ابو عبده بيشتغل ببيع التحاميل جميع الاحجام والانواع والاشكال، وحتى في عنده حجم عائلي، وللمعاقين اللي مثلك ومثله، وللمنغوليين اللي مثلك ومثله. لك طلع لي على منظرك، انت صاير عيونك هيك كل عين بديره، كانك انت عيناتك محوللين. بيع فلافل، عم اقول لك كهربجي. ايه هذا ابو عبده مو هون، سافر، بصير انا بداله؟ انت كهربجي يعني؟ لا انا مو كهربجي، بس فيني نور لك حياتك. لك بدك تنور لي حياتها قلت لي؟ لك انت درخوش تبع نملة ما بتحسن تقضي. العمى في قلبك، انت وجهك اذا هيك بتدخل على غرفة منورة بتطفى الاضويه من وجهك هيك المعفن، من فيديوهاتك الزنخه، ومن قرفك اللي مكرهني حياتي. انت كهربجي يعني؟ لا انا مو كهربجي، بس فيني نور لك حياتك. بدك تنور لي حياتي يا مولد بتر انت؟ يا بسط الكهرباء اللي صار له مطفي من 2011 لهلا ما اشتغل يا حبيب قلبي. لك صحيح انت مجنون شي؟ لا مو مجنون، جحش، انت اكبر قدر. قدر قدر. طلع البدر علينا من ثنيات. كيف هيك امبارح بتتصل علي الساعة 3 بالليل؟ قلت لك جحش، يعني امر عادي، جحش. يعني شايفتيني ما اجحش بتصل عليك الساعة 3 في الليل؟ اقسم بالله جحش. قصدي حبيبتي والله، بس صحيت بنص الليل وانا جوعان كتير كتير، فتحت باب الثلاجة ما لقيت اكل. هلا شو يعني ثلاجة؟ يعني احبك، احبك بالله يا اخي. فتحت باب الثلاجة ما لقيت اكل، فقلت خليني اتصل فيك مشان تبعتي لي صورتك. ايه بس شو دخل صورتي بالاكل؟ لانه وجهك بصد النفس حبيبتي. هلا بصراحة أنا اكتشفت إنه وجهك اللي بصد النفس مو وجهها للمخلوقة، يعني خطي هي حبابة. يعني طلع لهلا ما أكلت ولا لقمة وأنت رايح تخلص الأكل. حسب خطتي الاستراتيجية وتفكيري العميق ومشاهدتي لهالفيديو الخطير، استنتجت إنه أنتوا الاثنين فيديوهاتكم بتصد النفس ووجوهكم بتصد النفس أكثر. يعني لو ما فيديوهاتكم بتصد النفس كنت انا هلا بيرك عم باكل، مالي بيرك عم بصور. الله يقطع وجهكم على المنظر انت وياها مع الفيديوهات بتقرف. وبس والله هذا كان مقطعنا لليوم، لا تنسوا تحطوا لنا like، اشتراك للقناة، وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد. واذا حبيتوا تتابعوني على حساب الانستغرام هذا هو، وحساب الفيسبوك هذا هو. والسلام عليكم، نلتقي في فيديو جديد.